مهتمة بالاكل الصحي وكتهلاي في صحيحتك، عندي ليك وجبات صحية في القناه. مرحبا بك والف مرحبا. عندنا هنايا جوج بنانات اللي كانوا طايبين، معكتهم هكا بالفرشيطه، يعني مزيان، يعني بلا ما نحتاجو لا اله لا حتى شي حاجه. درنا هنايا قريصه ديال الملحه، ضفت هنايا الزبدة الفول السوداني، وتقدروا ديروا اي مكسرات. درت جوج معلقات كبار، والوصفه راه عندي في القناه. صافي وحركت مزيان، يعني حتى تيكون الخليط ديالنا مزاج هكا. وغادي نضيفو هنايا جوج معلقات ديال الكاكاو المر، صافي وكنخلطو. وهذا الشيء اللي عندنا، ما كنديروا لا خميره الحلويات، ما كنديروا حتى شي حاجه. وفي الصينية اللي كتدخل الفران كنديروا يعني بالمعلقه هزو، وديروا الحجم دابا اللي بغيتو، بغيتو صغار بغيتو كبار اللي بغيتو. صافي في الاول درتهم غير هكا بالمعلقه، ومن بعد قاديتهم هكا شوية باش يجيو هكا الشكل ديالهم داير. ودابا زوقهم كي بغيتو. درت الكوك، درت الكركاع، وضفت هنايا الحبيبات الشكلاط، وكندخلهم يطيبوا درجه 180 هكا 22 دقيقة كيكونوا موجودين، وكنخدمهم لكم بالصحة والراحة، وبالسلامه عليكم.